هم عندكم هيج وحدة ما تخلي شي ما تعزله بالبيت؟ هاي علونة، شوفوا لازم كل شي بالمطبخ يتطشر. يلا هاكم كتبولي بالتعليقات، عندكم هيجي سنفور؟ لولو هاج. هلو أصدقائي، حبيت أشارككم روتين. طبعا أنا نظيف البيت، بس هيك هاي يومية مسحة خفيفة أشارككم بيها. سولفولي شنو تسوون ما تسوون يومية، شنو روتيناتكم. طبعا اللونة ما خلت شي ما كسرته، عادي ما خلت شي. هاي معاناة الدرج، اللي عندها بالبيت درج ودا تعاني من ورا بنتها او من ورا ابنها تكتب لي، لانه اني باليوم 1000 مرة صاعدة الدرج ونازلة من وراها، كل شوية صاعدة اصعد وراها وانزلها، اخاف لا توقع، بعدها ما تمشي بس تزحف. شوفوا هاي لازم نصعد وياها كالعادة، اخوتها لين بالغرفة الفوق تروح وراهم. شوفوا راحت، يما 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 والله خاف لا توقع. شوف يما، شفتوا والله ستر. يلا روحي صعدي روحي، هسه اصدقائك يزعلون عليش لان وقحة. اي وقحة. يلا روحي، باي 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 باي. ايه وصلت وكيفت. شوفوها، اذا تحبون اصور لكم اليوميات مال لولو او روتيناتي بالبيت، كتبوا لي انا مود استمر باليوتيوب. انا بعد جديد اشوفوا المطبخ، طبعا هاي كلها هوسة اللونة. تي نونو، هاي هنا الغرفة مال اخوانها، فهاي تصعد الدرج على مود تروح عليهم. يلا روحي روحي لولو، باي باي. شوفوا راح تروح عليهم. يما الوكاحة راح تروح. باي باي لولو، وين حتروحين؟ إن شاء الله تستمتعون بالفيديو. أني إذا حبيتوا أصور لكم كل شي اكتبوا لي بالتعليقات حتى استمر.